سلام سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم التقديه اللي ديال الحاج فاتح، حويجات شريناهم من الحاج فاتح، وتقديه ديال ميم وديال تخفيضات عبد السلام. خليكم معايا البنات. اول حاجة خديناها كي خرجنا تشهاو الدراري، قالت لك الكبال ضروري من الكبال. المهم خدينا هنا ثلاثة. ما تنساونيش البنات من les likes و les j'aime وال partage مع الاصدقاء باش تعمل هكا الفائدة. البنات غادي نوريكم المشتريات اللي خدينا من حاج فاتح، خليكم معايا. المهم اول حاجة خدينا من حاج فاتح، غنوريكم حتى المكازات هما كاينه ديفا. ملي كتدخلي مع الجامع هذاك الشارع اللي عندهم قصريه ديال الحاج فاتح، تمشي حتى الاخر ديال القصريه تبقاي غادا تتبان لك المحل ديال ديفا. صراحة داك السيد الله يعمر هذا، نشكرو من هنا، الله يعمر هذا كيتعامل زوين. المهم خدات اختي اول ensemble، خدات هذا بالسريويل انتم البنات، ولكن فن، عرفتي واحد ال qualité ديال الثوب غزاله. وخدات هذا ديالو، هذا الفوق ديالو عرفتي كيجي زوين. لا الصراحة والله حتى في اللبسه واعرة البنات. المهم البنات هذا ensemble هذا خديناه ب 100 درهم. المهم خداتو هي ب 100 درهم، هذا ديال اختي. والبنات حنا مشينا عاوتاني عند ليندا فاشيون، راه معروف، راه عنده تا هو الانستغرام. ها نتوما البنات عنده الانستغرام وعنده حتى التيك توك، راه معروف البنات. المهم خدينا عنده هذا السريويل حتى هو دري الله يعمرها دار، والله الا الله يعمرها دار. الدري كاع اللي مشينا عندهم ظريفين، عرفتي في اللبسه كي كيبان واعر هكايا. المهم في اللبسه كيبان زوين البنات. المهم هذا خدينا ب 50 درهم. المهم البنات راه فيه les tailles. المهم هذا خدينا ب 50 درهم، فيه les tailles وفيه les couleurs. احسن من 40 درهم و 30 درهم. لقيناهم ب 40 درهم و 30 درهم، وكيدير 50 درهم واعر، الثوب ديالو واعر. المهم ثاني حاجة خدينا، مشينا عند الدراري هادو عرفتو تا هما راه كاينين في حاج فاتح، هانتوما غتشوفوا. المهم تا هما عندهم التيك توك وعندهم الانستغرام، تا هما عندهم البيسات غزالين. وعجبها واحد ensemble وخداتو، عرفتي غزال البنات، واعر واعر، والثوب ديالو واعر. ولكن عرفتي راه واخا تشوفوه بحال هكا في اللبسه راه خطير. شوفوا البنات، شوفوا الزواقه اللي فيه لداخل، شوفوا الزواقه، الثوب ديالو غليظ ورطب. شوفوا البنات فن فن، انا حمقني هذا، انا بعدا هذا حمقني، هانتوما حمقني الفوق ديالو، عرفتي كيجي في اللبسه خطير. شوف كيفاش كيجي في ليدين oversize. شحال خدينا هذا؟ بلاتي نشوف البنات ما عقلتش. لا خديناه ب 230 درهم، ولكن راه فن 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 حمقني. وباقيين حنايا في حاج فاتح. المشتريات اللي خدات هاد اللعيبة هادي كدير ب 15 درهم، ياك؟ 15. خديناها ب 15 درهم، فيها هاد اربعة وفيها هادو صغيورين. كيسافروا اللي كدير فيهم les produits هذا، احسن ما كتهزي معاك داك شامبو ديالك كبير، داك كريم ديال الشعر ولا شي حاجة، كديريه في هذا كتلوحوه في الشنطة ديالك. واعر هذا. عمليين. المهم 15 درهم خدات. هادي خديتها 13 درهم ديال coton-tige. صافي بلا ما تحرريها، وريها هي من هنا كتبان. coton-tige كتحطي coton-tige من هنا وتسدي عليها وكتهزي من هنا coton-tige، صراحة غزاله. وخدات هذا حتى هو coton disque، كتجي هكا. وكتجبدي من هنا. كتجي كتعمرها ب coton. البنات هادو 13 درهم بجوج، هادي 13 درهم وهادي ب 13 درهم صافي. ايوا السيلات خدينا ليه هاد الكاس، هاد مالين 5 دراهم، راه معروفين في حاج فاتح. هذا خدينا ب 6 دراهم، حيت ديما كيهز ليا الكيسان، كنخافو شي نهار يهرس شي كاس يعفس عليه، كنخاف منهم. المهم خديت ليه هذا ب 6 دراهم. وخديت هاد les boîtes، خديت هادو، حليهم ماشي مشكل، حليها. هادو les boîtes، هادو les stickers على حساب الدراري. يسقوهم هما، ولكن حلي la boîte كيفاش دايرة. la boîte فيها الكوتشاره كتحل هكا. وفيها هنا. المهم البنات انا خديت لهم هذا النوع ديال les boîtes، كيديروا ب 20 درهم الوحدة. علاش خديت انا هذا النوع ما خديتش تاع inox؟ حيت وليداتي انا ما كيتغداوش في l'école، كيجيو يتغداو في الدار. وخديت الاحمر لولدي وخديت البنيته rose. و déjà انا علاش خديت هاد الالوان؟ حيت déjà خديت هاد القريعات من كارفور، خديت هكا الوليد خدا هو الاحمر والبنيته خدات هادي، يمكن واش 13 درهم ولا 14 درهم، كاينين في كارفور. صراحة فنين، كتحل من هنايا. من هنايا وكتسديها. المهم خديت هاد اللوينات، شوفوا البنات ها هي. المهم assorti معاهم، شفتوا. المهم هادو هما اللي خديت ليهم وصافي. هادو هما المشتريات اللي خدينا من الحاج فتح. البنات راه هاد المشتريات كاملين اللي وريتكم راه ديال اختي، انا راه مشيت مع خديتها les boîtes صافي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. خديت السقاطه للدراري من بيم. المهم اول حاجة انا خديت من السقاطه تاع بيم هي هاد بيمو. هاد بسكويت البنات راه غتعرفوه، راه كيدير ب 3 دراهم، لقيتو اليوم في بيم درهم، خديت 20 pièces بحال هكا باش يبقى عندي في الدار. لقيت همزه البنات وكيت منها. هو déjà ديك السيمانة عاوتاني كانوا الحمر ديالو كانوا دايرينو حتى هو بدرهم، الحمر ديالو كيدير ب2 دراهم ونص. المهم هذا خديت، شوفوا في بيم اللي قريب لكم وسيروا خذوه، زوين. ثاني حاجة شنو خديت؟ هما هاد العواصر للدراري، كنت خديت ثلاثه، الدري الصغيور خدا واحد. ثاني حاجة خديت هكا ياغورت دانينو musclé، خديت هاد النوع ديال velouté دانيت. المهم دوست غني عن التعريف، هاد الحليب زوين كيعجبني. هكا كيندر للدراري، البنوته rose والدراري زرق. déjà ولدي الصغير حل هادي بغا اللعبة ديالو. Les cornflakes البنات راه عرفنا هادشي ما صحيش، ولكن مرة مرة كتبغي للدراري ما عندك ما دير. هاد cornflakes هذا اللي وسط منه شوكولا، هذا خطير هذا. وهذا حتى هو غزال، هذا هاد الطوسطه هذا حتى هو زوين، فيه الاشكال ديال بوكيمون. وخديت هاد cornflakes حتى هو ديال الالوان. وشنو مازال خديت؟ وكتعجبهم هاد madeleine هادي ديال، انا براسي كتعجبني هاد سبوفي، كتعجبني بنينه وخفيفه، خدينا منها ثلاثه. المهم هادو هما المشتريات اللي خدينا اليوم من بيم. ولكن اللي زوين، الحاجة الزوينة اللي كان فيها برومو هو هاد البسكوي هذا. وبغيت نشارك معكم البنات حتى هاد les parfums اللي جبتهم اختي لولادي. عرفتي تفكرات اختي ولاد اختها. المهم جبتهم من عند لوغيس. الصراحة هاد la parfum واعره، ما عرفتش واش لوغيس كاينه في جميع المدن، المهم حنا كاينه في اكادير. عرفتي البنات فنه، انا ماشي اي بارفان كتعجبني، انا كيعجبوني les parfums خفاف، ما كيعجبونيش القاصحين. وهذه déjà شميتها عند بنتي دادا لها اختي نيت، عرفتي فنه. المهم قيدوها البنات، هاد ال numéro ديال هاد البارفان ها هو numéro 092، راه واعرة البنات، عرفتي واعرة كتحمق. جبت لبنتي هادي، وولدي الكبير تا هو ما نساتوش، تا هو كيموتوا على les parfums ولادي. جبت ليه هادي تاع الرجال، جبت ليه ال numéro ديال 137. ولكن البنات راه واعرين، عرفتي واعرين. الثمن غيكون تقريبا يمكن 90 درهم، ولكن راه فنين فنين، عرفتي فنين. انا نحل معكم وحده باش تشوفوها هانتوما، هذه هي l'emballage ديالها. المهم راه كاين بزاف تاع l'emballage، ولكن هذه المهم انا هذه تاع العيالات واعرة واعره، حيت déjà شميتها واعرة غزاله البنات. غير خذوا هاد النمرة عقلوا عليها، وخذوا هادي وجربوها على حسابي. البنات انا خدينا من المشتريات اللي خدينا عند عبد السلام البنات، تخفيضات عبد السلام. عندك التيك توك دخلي ديري تخفيضات عبد السلام، راه كاين هو في كازا بالضبط، كاين في قصبة امين. المهم راه كيتعامل زوين وراه عنده سلعه زوينة البنات. المهم خدينا هاد راني، خدينا ال mangue وخدينا ال fraise، خدينا ثلاثة ديال les paquets، والرابعة الله الصيني يجيب لنا. المهم البنات راه زوينة هاد المونادا، جربوها. صافي البنات، ها هي الرابعه، خدينا الرابعة باللوغو ديال البنان والشخاز. وهادو الكبسولات خدينا كرطونه، هادي وحده paquet كدير ب20 درهم. المهم خدات اختي كرطونه كامله. وهذا البنات واعر، كنت جابت لينا اختي وحده دقنا صدقنا وخدينا خمسة يمكن وما اربعه. هادو واعرين هاد الشكلاط، وفيه croustillant داخل، فيه داك croquant كتحسي بيه. هادو البنات ب 18 درهم، 15 درهم الوحدة هادي، 15 درهم. وصافي خدينا هكا ميلكا. وهذا البنات غير عطانا دقنا منه، كان عطانا كتباع ب 50 درهم، paquet كتباع ب 50 درهم، عطانا جوج دقنا منه، صراحة زوين. ولكن هذا البنات top، الا مشيتو عنده خذوا هذا واعر. صافي البنات هادو هما المشتريات ديال اليوم. سمحوا لي البنات على الضجيج ديال الوليدات، اصعب حاجة هي تصوري معاك الوليدات. المهم انا شاركت معكم العشاء ديالي، ما شاركتش معكم التوجد. انا mini pizza، انا mini chaussons. ان شاء الله غنوجدوا معكم بدون عجين مورق البنات، عجين مورق بدون توريق، والحريره الحامضه يا لالا. المهم وكنقول لكم انا قريب يسالي la vidéo ديالي، وكنقول لكم في امان الله ولا فيديو قادم ان شاء الله.